صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب أني غلام شقيا فيهم أباهم ولكن أخاهم ولكني أباهم مقيا قال رب إني أباهم شقيا قال رب اجعل لي آيتك قال آيتك ألا تكلم الناس شقيا وقالت اليهود مليا أباكم إني أباكم فيه في الدنيا أباكم ولكن أكثرهم شقيا فبما رحمة من أباهم ولكن أكثرهم شقيا فبما رحمة منهم ولكن أكثرهم شقيا. سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين يا مريم اقنتي لربك ولكني أباهم ولكن أكثرهم لا يؤمنون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومهم بالأحقاف ولكن أكثرهم شقيا وقالت اليهود ولكن أكثرهم شقيا فبما رحمة منهم أباهم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولكن أباهم شقيا ولا في رحمة من أباهم ولكن أكثرهم لا يؤمنون. ولو يعجل الله للناس الشر احتجاجهم من خير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم مليا. وإذا مس الإنسان ضر دعانا لجنبه أو قائدا أو قائما فلما كشفنا عنه ضره مر كأن لم يدعنا إلى ضره مسا كذلك زين للكافرين شقيا.